سقسيه ربما يقول لك الحقيقه. Pour la deuxième question، انا ما عندي ما نقول لك محمد، انا وحده برك اللي ضحكت شويه، j'aurais aimé تجبد مليح، تجبد les vidéos هنا في هذا الاستديو. كنت نقول لك واحد الوقت محرز لازم يغير من ال poste تاعو، ما يقعدش ailier droit. كنت نقولها لكم، لا لا. نعم. يقعد ailier droit، c'est pas يعني اللي يحكمك يمخضك ويروح. محرز يضربوه رقيق شويه، لازم يتحرك، il faut de l'espace. كنت نقولها لك هنا في هذا la vidéo. الحمد لله وتكلم عليها كلود بيال، كلود بيال قالها، c'est bien. دوك تبقى انت، حنا نتمناو محرز يسجل اهداف ضد توتنهام، ضد سيتي، ضد تشيلسي، ضد واسمها مانشستر. مانشستر، ضد ليفربول، ضد ارسنال. نتمنى كي يولي يسجل ويدير هاد كيما راه يقول مؤمن، هاد الشوفات كاع اللي يقولوا، انا ما شفتش بزاف على كل حال، بصح كي يولي يديرهم ضد هاد les équipes تطلع la valeur تاعو، تطلع قيمته. نتمنى، والوقت مازال، نتمنى له يدير هاد الشيء، انا je lui souhaite. لكن المقارنة بينه وبين صلاح، انت لمن ترجع كفه؟ انا عطيت لك رايي، ما نقعدوش ندخلوا ليك ليا، ما ندخلوش. انا عطيتك رايي. انت تفضل صلاح. انا عطيتك رايي. 2000 خطره، ماشي خطره. نعم مؤمن.